السلام عليكم اخواتي الاعزاء، اتمنى تكونوا بخير. مكملين مع بعض وصفات المدارس، ووصفتنا النهارده من الوصفات البسيطه والجميله واللي شكلها بسيط زي ما حضراتكم شايفين، وان شاء الله هتعجب الاولاد. اتمنى في البدايه ما تنسوش تدعمونا باللايك والاشتراك في القناه، وما تنسوش تفعلوا الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل جديد. ولو بتشرفوا القناه لاول مره، هنشوف دلوقتي مجموعه من الوصفات اللي شاركناها مع بعض على القناه. فطيره جميله زي اللي حضراتكم شايفينها، بدون زيت للفرد وبدون سمنه وبدون زبده. هتعمليها بطريقه بسيطه وجميله جدا. اتمنى طبعا تجربوها، من الوصفات الجميله وكمان اقتصاديه. هنشوف دلوقتي مجموعه من الافكار لللانش بوكس. احنا كنا نزلنا على القناه مجموعه مختلفه واشكال مختلفه لسندوتشات المدرسه. اتمنى طبعا لو بتشوفوا القناه لاول مره ما تنسوش تعملوا جوله سريعه على المحتوى، باذن الله هيعجبكم. هتلاقوا وصفات جديده للعشاء وحلاوه المولد زي ديت بدون سكر وبدون عسل. هتعمليها بطريقه جديده وهتطلع مقرمشه معاكي لو عامله دايت او كيتو دايت. ودي وصفه جميله كمان للمدرسه، محشيه حشو مختلف. اتمنى طبعا تجربوا الوصفات دي. يلا بينا على طول نسمي الله ونصلي على حبيب المصطفى ونشوف وصفة النهارده عملناها ازاي. الكوبايه بتاعتي ديت عايرت هنا كوبايه من اللبن الرايب وحطيتها على النار تدفى شويه. ادي كوبايه اللبن الرايب حطيتها في البوله بتاعتنا بعد طبعا ما دفتها عشان تشتغل مع الخميره وما تغيبش في التخمير. بعد كده حطيت مقدار معلقه كبيره من هنا الخميره. حطيت الاول حوالي نص معلقه، وبعد كده زودت نص معلقه تانية. اضافتنا اللي بعد كده معلقه من السكر. بعد كده هحط كمان شويه من الملح. ادي الملح بتاعنا، حطيت هنا شويه من الملح. ضفت كمان تلت كوباية من الزيت. وصفة عجينه بالزيت مش هنعجنه بالزبدة. ممكن طبعا تستبدلي الزيت بالزبدة أو بالسمنة المتاحة عندك. بنفس الخطوات كده هنيجي هنا لمقدار البيض. هنضيف هنا مقدار 2 عدد بيض على الوصفة بتاعتنا. هنخلط المكونات دي كلها مع بعض، وبحاول ادوب البيض شويه مع الخليط. وبعد كده هكون محضره الدقيق جنبي. انا مش معايره الدقيق، بضيف الدقيق بالتدريج لحد العجينه ما تتكون معانا زي ما هنشوف. ضفت هنا كمية من الدقيق وهبتدي ألم العجين لحد هنا الدقيق بتاعنا ما يختفي. وبعد كده هبتدي أكمل عجن بقى وأشوف هنا لو العجينة بتاعتي عايزة دقيق تاني ولا لأ. لميت العجينة، بعد كده لقيت العجينة طرية شوية، ضفت كمان شوية كمان من الدقيق زي ما احنا شايفين. وبعد كده ببتدي هنا أعجن العجين من 6 ل10 دقايق كده عشان العجين يتعجن معاكي كويس. وبعد دلوقتي بقى هناخد قطعتهم بالحجم الصغير دلوقتي زي ما احنا شايفين. قطعتهم بالحجم الصغير ده على قد هنا قالب الكب كيك. وبعد كده هنشوف طريقة التشكيل. جبت قوالب الكب كيك باشكال مختلفة، ودلوقتي هبتدي افردهم فردة بسيطة كده واحطهم جوه القالب، وببتدي هنا افتهم شوية. طبعا هنا لو لقيتي في قطعة كبيرة شوية ممكن تقطعي منها حتة على قد طبعا حجم القالب عشان العجين ما يبقاش ياما معاكي. ببتدي كده افرده في القالب. ادي فردة بسيطة. لو لقيتي طبعا زي ما بقول لحضرتك، لو لقيتي قطعة كبيرة شوية ممكن تقطعي منها حتة. بعد ما حفرت كل هنا المعجنات بتاعتنا في القوالب بتاعتنا، دلوقتي هنسيبها ترتاح ربع ساعة وبعد كده هنشوف طريقة التشكيل. هنا لقيت واحدة كبيرة شوية أكبر من حجم القالب، قطعت منها حتة وبعد كده هبتدي أفردها في القالب بنفس الخطوات. الخطوة اللي بعد كده، بعد ما هعمل عملية الفرد، دلوقتي بقى الخطوة اللي بعديها إن أنا هسيب مخبوزاتنا تختمر مرة تانية لمدة ربع ساعة لحد ما يتضاعف حجمها. ودلوقتي هنشوف النتيجة مع بعض. عملت هنا كام واحدة معاكم من نفس الخطوات كده، ودلوقتي زي ما احنا شايفين ادي كده خلاص. دلوقتي بقى هنيجي للمرحلة اللي بعد كده، اللي هنا هحطهم على الصينية وهسيبهم ربع ساعة يختمروا مرة تانية. الحشو بتاعنا اي حشو اقتصادي انت حابة تضيفيه، حشو بيتزا، اي حشوات تانية، لحمة مفرومة، اي حاجة انت حابة تضيفيها. انا هنا اكتفيت بحشو البيتزا. جبت جبنة بتاعة البيتزا، جبنة البيتزا، وجبت فلفل الوان، فلفل اخضر وفلفل الوان بالشكل بتاعنا ده، وجبت زيتون، وهستخدم كمان صلصة البيتزا. ادي هنا فطايرنا بعد ما اختمرت مره تانية. ببتدي هنا اعمل لها تجويف بسيط في النص كده، يعني تجويف صغير مش بنضغط عليها جامد، تجويف بس صغير عشان احط الحشو. عملت تجويف بسيط، ودلوقتي هجيب صلصه البيتزا. ممكن طبعا لو الصلصه دي ما عندكيش صلصه جاهزه ممكن تعمليها في البيت. هتجيبي معلقه من الصلصه، عليها شويه ميه صغيرين، معلقتين من زيت الزيتون، رشه من الفلفل الاسود، رشه من الملح، رشه من الثوم البودر، شويه من الزعتر، وكده الصلصه هتبقى جاهزه معاكي. هتحطيها في المخبوزات بتاعتك. كان عندي صلصة جاهزة حطيتها ووزعتها في الفطاير بتاعتنا. ودلوقتي هبتدي بقى اوزع الحشو، سواء الجبنة ممكن عندي جبنة قطع ممكن تحطيها، عندي جبنة سايحة ممكن تحطيها. حطيت هنا شويات كده من الحشو بتاعنا، سواء الفلفل والجبنة. عندك لانشون كمان ممكن تحطيه، عندك اي حاجة تانية ممكن تحطيها وحابة تضيفيها ممكن تضيفيها.
أنا اكتفيت بأبسط حشو، وزي ما حضراتكم شايفين حشو بسيط جدًا اللي هو جبنة البيتزا والفلفل الألوان، وهاحط كمان زيتون، ولو زي ما باقول لحضراتكم لو عندِك لانشون والّا حاجة ممكن تحطي لانشون. هاحط بقى وحدات من الزيتون كده على الوش، ودلوقتي بقى في المرحلة ديّة هاسيبها كمان 5 دقايق أو 10 دقايق بالكتير، وبعد كده هاحطها في الفرن عشان تستوي. خلاص كده مرحلة التشكيل شكلناها بخطوات بسيطة وهيطلع شكلها جميل في النهاية. في الوقت ده أنا هاولع الفرن حوالي 10 دقايق يكون هنا العجين بتاعنا ارتفع مرة تانية. هاولعه قبل طبعا ما احط الفطاير لمدة 10 دقايق، وبعد كده هنحط هنا الفطاير بتاعتنا في الفرن. ببتدي بس كده ازود الجبنة على الفطاير بتاعتنا عشان طبعا الجبنة بتديها طعم بتسيح طبعا فوقيها وبتديها طعم وشكل حلو. اخدتها وحطيتها في الفرن زي ما حضراتكم شايفين الجبنة ساحت والمكونات كلها ساحت بنفس الخطوات. دلوقتي بقى هنشوفها في طبق التقديم. وادي هنا المخبوزات بتاعتنا بعد ما خلصناها زي ما حضراتكم شايفين جميلة جدا. دلوقتي بقى هنشوفها في القوالب. هتاخد هنا كل واحدة هتاخد شكل القالب اللي موجودة فيه، وعايزة اقول لكم طعمها حلو وتطلع معاكي خفيفة بالعجينة اللي عملناها مع بعض. النتيجة هتعجبك بإذن الله. هي دي واخدة شكل القالب بتاعنا، وهنشوف واحدة كمان واخدة شكل القالب بتاعها. اتمنى وصفة النهاردة تكون عجبتكم، واتمنى ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير والاشتراك في القناة، وانتظرونا بإذن الله في وصفات جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله.